بسم الله الرحمن الرحيم. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله عليما وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله جبارا وكفى بالله غفارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله وهابا وكفى بالله عليما وكفى بالله حكيما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله عليما وكفى بالله شكورا وكفى بالله كبيرا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله مقيتا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله جليلا وكفى بالله كريما وكفى بالله رقيبا وكفى بالله مجيبا وكفى بالله حكيما وكفى بالله مجيدا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله حميدا وكفى بالله معيدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله عليما وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله جبارا وكفى بالله غفارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله وهابا وكفى بالله عليما وكفى بالله حكيما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله حليما وكفى بالله شكورا وكفى بالله كبيرا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله مقيتا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله جليلا وكفى بالله كريما وكفى بالله رقيبا وكفى بالله مجيبا وكفى بالله حكيما وكفى بالله مجيدا وكفى بالله وكيلا اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته وكفى بالله وليا
وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله عليما وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله جبارا وكفى بالله غفارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله وهابا وكفى بالله عليما وكفى بالله حكيما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله عليما وكفى بالله شكورا وكفى بالله كبيرا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله مقيتا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله جليلا وكفى بالله كريما وكفى بالله رقيبا وكفى بالله مجيبا وكفى بالله حكيما وكفى بالله مجيدا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله حميدا وكفى بالله معيدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله عليما وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله جبارا وكفى بالله غفارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله وهابا وكفى بالله عليما وكفى بالله حكيما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله حليما وكفى بالله شكورا وكفى بالله كبيرا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله مقيتا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله جليلا وكفى بالله كريما وكفى بالله رقيبا وكفى بالله مجيبا وكفى بالله حكيما وكفى بالله مجيدا وكفى بالله وكيلا اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته